السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة إلهام شانيل في وصفة جديدة في فيديو جديد. قبل ما غادي نبدا الفيديو ديالي كنبغي نقدم تحية لجميع الأصدقاء اللي معايا في على القناة، سواء من العائلة ديالي أو لي زامي خارج الوطن داخل الوطن، أصدقاء الانستغرام، أصدقاء تيك توك، أصدقاء الفيسبوك. مرحبا بكم، شكرا لكم على الدعم ديالكم وبكم باش أنا زايدة للقدام. الفيديو ديال اليوم كنقدموا فيه وصفة علاجية 100% طبيعية 100%. هذا الفيديو كيخص الناس اللي عندهم الأطفال الصغار، اللي كيعانيو داك الأطفال ما كيكونش فيهم داك الكحة الناشفة. يعني وصفة علاجية للسعال الجاف. هذيك الكحة اللي كتكون صعيبة باش تخرج. هنا اليوم غادي نعطيكم الوصفة اللي غادي تكون فعالة مع الطريقة ديالها، واللي كتعطي نتيجة في ظرف 3 أيام، ولكن التتبع لمدة 3 أيام. قبل ما غادي نبدا الفيديو ديالي، كما قلت لكم الوصفة مكونة من 3 ديال المكونات اللي غادي ندوزو دابا نقدمهم لكم مع الطريقة. اول حاجة قبل ما بديت الفيديو ديالي وضعت الثومة، 2 ضروس ديال الثومة كيتسلقوا بهم بالقشرة ديالهم على نار متوسطة. هنايا عندي المكونات اللي عندي 3 ديال المكونات كما قلت لكم قبل. الثومه اللي تسلقت ليا ولا ترطبه مزيان بها بالقشره ديالها، سلقتها هكاك. زيت الزيتون اللي تكون حره، وكذلك العسل يكون حر تكون العسل حره، ضروري تكون حره. عندنا هنايا ديك الثومه اللي سلقناها، غادي نقشروها ونحيدوا لها ديك الاطراف ديالها من كلا الجانبين من 2 جهات. غادي نوضعوها على ديك العسل كما كتشوفوا في الفيديو. كنوضعوها على ديك العسل. ها انت الدرس الثاني كذلك كنحيد له. كنمعص ديك الثومه مع ديك العسل مزيان حتى كتكون مع طيبه مزيان، يعني كتولي خليط متجانس، حتى كيولي خليط متجانس. من بعدها ملي كنخلطهم مزيان، ها نتوما كنخلط مزيان ديك العناصر، مزيان تخلط ديك الثومه مع ديك العسل. كنضيفوا العسل باش ما يحسوش الاطفال ديالنا بديك المذاق ديال الثومه وما يبغوش ياكلوا عنا. هذاك علاش كنديروا العسل، وكنعرفوا اصلا الفوائد ديال العسل مع الكحه مع الاخر، يعني كتكون عندها فائده كبيره. هنا ضفنا زيت الزيتون كذلك عاوتاني، اللي هي كترطب لنا كترطب الحنجره، كتساعدهم في ترطيب الحنجره، كتولي ديك الكحه كتخرج رطبه. والوصفه ديالنا كما قلت لكم قبل كديروها عفوا مده 3 ايام متتاليه وبالليل، وكتعطيوها الاطفال ديالكم كياكلوها، كتغطيوهم مزيان لانها راه كتعرق، كتولي كتعطي الصهد للدراري. اللي هي وصفه كما كتشوفوا، هذا هو الخليط هكا كيولي. كتعطيو للدراري ديالكم كياكلوا 2 معالق 3، داكشي علاش كيقدوا. وهذا هو الشكل النهائي ديالها. كنتمنى تجربوها، والصراحه الحقيقه هي وصفه فعاله للكحه. مع التجربه ديالي انا، هذه هي الوصفه اللي كندير ملي كيمرض ليا ولدي، يعني هذه هي الوصفه اللي عندي متداومه ديما مع الكحه. وشكرا لكم على التتبع ديالكم الاخوه الاخوات، ونتلاقاو ان شاء الله. موعدنا في فيديو مقبل ان شاء الله.